اخوان، هذه شي شهر ونص صيفطات لي واحد السيدة من الشمال، قالت لي على اساس انها شي 4 سنين وهي مزوجه وما وقعش حمل. مشاو عند الاطباء مختلفين، مشاو عند شي ثلاثة الاطباء هي والزوج ديالها. الزوج دار التحاليل ديال الحيوانات المنويه، هي دارت التلفازه. بالنسبة للزوج كان عنده شي شوية ديال نقص في العدد الحيوانات ديال المنويه، وهذا الشيء ما كيشكلش مشكل بانه يوقع حمل، وهي عندها شي نقص في الخصوبه. l'essentiel، صيفط ليها الاعشاب ديال الانجاب. غنخليكم مع الشهادة ديالها، غنخليكم مع الميساجات من الاول حتى الاخر. هادشي الاخوان ماشي تمثيل، وراه غيبان، وراه اي واحد غيبان لي ان هادشي ماشي تمثيل. هنا الاخوان، اول مرة دخلت عندي قلت لها بلي ضروري تصيفط لي التحاليل اللي عندها. قريت ليها التحاليل. اختي، خلطتي لي، صيفطتي لي التصاور معاودين وخلطتي لي التحاليل. l'essentiel، هنا كاينين تحاليل ديال البرولاكتين في التصاور الاولين مزيانين. التحليلات الثانية ديال السائل المنوي ديال راجلك راه باينة عنده بطء في الحركه. après هضرنا على ال produit، صيفطو ليها. كان وقع واحد المشكل، تاخر عليها livreur، ما وصلش ليها في الوقت المناسب. صافي اخويا، ان شاء الله يكون خير. داكشي اللي انا قلت نقولها لك، ربما زعما انت عند بالك، تقدر عند بالك انها بالله راها وصلتني وهي ما وصلتش، قلت نعلمك. هنا وصلها ال produit. السلام اخويا يونس، كي بقيتي؟ ça va؟ بخير اخويا؟ وصلتني ال commande، شكرا. بالنسبة اخويا، واش من مور الدورة الشهرية واش نبقى ناخذ هذاك الشهر كامل؟ هنا كنشرح ليها طريقه الاستعمال bien sûr. الا ما بغيتي تاخذيها بشكل يومي ما كاينش مشكل، الا كان عندك تكيس ديال المبيض. اذا ما كانش تكيس المبيض، وراه هكا داير. انايا ما كيهمنيش الكم الهائل ديال ال clients بما قدر ما كيهمني انني نتبع معاه. وهنا ال message ديال اليوم، ال message اللي كيفرح. السلام خويا يونس، كي بقيتي؟ ça va؟ بخير اخويا؟ راني درت test وراني حامله، قول لي مبروك. باش ما نكذبش عليك، فرحانة بزاف الصراحه، شكرا لك بزاف. ما كنتش كيصحابني ان داكشي اللي عطيتيني يعني دغيا دغيا بسرعه. سبحان الله، والله زعما ربي كبير. طالعين في 4 سنين ديال الزواج، عمره ما وقع حمل. الصراحة اول مره، كنشكرك بزاف، شكرا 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 بزاف، لهلا يخطاك. الحمد لله، من الميساجات اللي كيفرحوني، كيوصلوني الحمد لله بزاف الشهادات الاخوان بنفس الطريقه، وراه ما كنبارطاجيش معاكم، ولكن قررت انني نبقى نبارطاجي باش نشجعوا ناس اخرين، وحتى نتوما كلشي يبارطاجي. طاقيو les couples او الازواج اللي كتعرفوهم باقي ما وقعش لهم الحمل، بارطاجيو لهم هذا الفيديو، صيفطوا. الدال على الخير كفاعله. بالنسبة للناس اللي عندهم تحاليل صيفطوهم لي، نقول لكم exact شنو عندكم. مختص في قراءة التحاليل الحمد لله، وغنقراهم لكم بالمجان فابور. تواصلوا معايا في الرقم ديالي 0679 82 79 43. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على مكان التواجد، راه كنتواجد مدينة الدار البيضاء، رياض والفوق، كنديروا التوصيل والتوزيع جميع المدن المغربيه. شكرا لكم على التشجيعات ديالكم، شكرا لكم على les commentaires الزوينين ديالكم، وما تنساوش الاخوان تبارطاجيو وخليو تعليق باش تشجعوني وتشجعوا ناس اخرين على زعما استعمال هذه الاعشاب الطبيه، لان الاعشاب الطبية فيها فوائد كثيره، خص الانسان يعرف الاستعمال ديالها.